لكن ثولم نونس معتوب 57 سكوس نرسعو لو كاني درساكي نصر عزول فلاش انا نترجو محندا في كفاغو فلار غورسن بالك مازال لي سون راه ديبير مالا ثولي ذاك يعرفني نونس معتوب لو كان مازاليت 57 سكوس نيسو هذه العمريس لا شو تحل الفضل سي فري الحاجه تم زوالت هدا وحنا ولا بنادم تم زوالوت ذاك اسمي يموت التصوير زانا ذاك المنظم مليح فينالمون ملي تولى نزار يسعى 42 سنه نزعما بادر في كان بتيت اكزومبل علي عمران سي لو ميم اج كو علي عمران باغ اكزومبل 57 سنه 16 سكوسناكي قسمي يموت الغاشي تحلفونا كون ما كان مازال ثلاثه هذاك اذا منو غينس مي يا ثما تفض اسمي تفض منو غينس مي 16 سكوسنايا نزرع ذاك نوفاد ذاك نسكس على الحق منو غيسكس واضن تاع دخل من ثلاثه سورتو سيتوين سي مزيانين كاش يطوح نتعدي لينا طاس النا ملات مندل ثوا شولتيس مازال ارتولا تسنافي في ذات من غيوثي ناس مازال ارتولا لانويد نومين راس ويمشيدنا مشيت في كانوي ثينغان تسيد ثمتنت معتوب الناس زمرا كاينه شود مليح على تمثالت تمورت القبائل على تمثالت الجزائر اون جينيرال سي تو تمثالت لا ديموكراسي تمورت الجزائر دونك فريمون باش كنا تصاوضوا دافض انواع اثينغان ذا صح ملي كان الغاية ملي كان ثلاثة غضمتي لان تمونا تجمع لنا تخدمتي مسالاكي ثلاثة هذه الحاجة يجمع نصوض السهالة لا شو أمي ما كني الناس يديرونجيثن نا ذوكور فلاس ناس ميت تيزير ذوكور فلاس ما ميت متسنتينس على خاطر فير انت من سنتينس انت من غيثينس باسكو سي ان اساسينا لاش اساسينا فير نوانش تاكي اطاس نوغو نوانا ثنكسن امي زمرنا نغن الجتا نبنادم وزمرنا نغن تيكتي وينينس وزمنا نغن صوتيس تمثلت نظام تمثلت ناينا من الناس مشتود المسلا راهي كيف تمثلت يعني ذا ساقي وقسمي ثضرا لا مشيت تدرك تشيني لا مشيت ولا تمثلت ناينا من الناس تسني عدان ولا دانسول كوني قال فرنسا تبدات خدم الصدماتين في المالي تو دونك نوالا ذاك اليتي سونتي توت سول تقول ديما ناس توحيد متملات طلع شهور قال الناس ذاتي رحمه ربي. Après, nous faites même pas une semaine que commence à se mettre راد تطفى يعني من راس أنا إذا نتساتو كون نولها تخمس هذا غرالان تنعت ندونيت ماضي هضرن كان شحال لي زاميريكان لا شحال لي بريطانيك لا نيتو تولي لا كنزريوت الحاجه تولي نكون زميرا دنفك تبوثاكني لا شو لا كنزريوت الحاجه ذاك ني تزارين ديجا باش كنا داك شمنا لي مكوانا ميكي معينا من الناس ام حاسم مسعود ام كرام مكوان الا كان يسي باسي قلنا المينستير للانتيريور دونك دي مكوان يتواصل مليح دونك يدينا ثورة هاث كشمن يتنصف بواس كشمن خمسه لي زوندروفير يلنا تشورت بلاد تشورت دار صلاح ازايان يتنصف بواس يريقوا مام اونفا بودي يخدم تاع الساس الحوايج جاوك اطاس تمثالات هادي ديف اسكو دغا اونفا كاين جو مو بوز با مال دو كيستيون بارابور ا سا اسكو دغا ماشي لي كلون يقلان يدخلوا ذافو تناغن بويا راسن يون الكلون ينيغوسيو كل فرنسا في كاس باللي زمرن لي زافيون هذا عدت سني يجنين الجزائر دونك خمناس نديرو بريزا لوتر كلوني خدمت تمثال تاعي شو قدرك قلت نوار داغنا سي ليترنال تيوري دو كومبلو ياد نوار داغان ذا بوغي راسان نغان ويجي نغان ماشي دوي ذيك نغان تمثلتني دان كيتوكي زو تمثلت نتمورتنا سي كومبليكي مليح سي فريمون تري نايف d'essayer de comprendre quelqu'un comme un simple observateur externe كي زعما تصيد تفهم التمثال اذا كنت واش بغيت انت مليح تمثال سيس داخل ديجا ثورة ينيثني انا المات فغير ولي اللي المالي ولي اللي نظام ديجا ثورة راه كل ولا هنسن 2014 انواع حكمان انواع طفن ثمور ثاقيا انواع دي طفن البترول دي غوران دونك فريمون ويجاوك سي دي بتي زونجو ماج مينور سي تو فو دونك لي كلون لان ماشي كاتدينين نان كاتدينين ابري 62 ديجا نبدا نتوالي لي كلون الويست لي كلون لاست يفغادي وي سيس دخلوا دافو ويزي نال بودياف ويزي يروين ثموت ويزي دخلقن فو با اوبلي بلي les fractions terroristes il y a eu des connivences Ansar Din المجاو الأكمي خدمت مورت الجزائر ما كان جامي نيغوسيت مورت الجزائر يكدير فرافن كومام بوتفليقه نيغوسي كل عياس بوتفليقه اونفا سي البوفوار لو كلونينسن نيغوسينا كل تيورست تاعي خمنا سنا ريكونسيلياسيون سمحنا سن بندا وفريد دونك ايش بيض ربي قسمي دنشفا كي تمثل تاعي نرفرا في الجزائر انا ذا فو الجزائر الهضور نتسال لي تيورست تاعي دونك ما تشتو راه دغنينا كاين تمثلت النظام دغنا تمثلت المالي لا زواد
لو امانه لا كي خسرن تمثل تاكي لا زواد وكاد ناطاس يمزدغ توران لا زواد لانه يدي تمثل لان نيجان اما تاع فلاس العسكر المالي ما راه ما عرف ما تنو سيد تنشتاكيني ذا حس في قران خاطر دي ثقه كان انواع يخسرون توارق يخسرون الامانه لا يخسرون ذني كان اني ذا كانت طوالي ذاك ثمورت فرنسا وتسالا التعزيمه ذاك تطفون شارج خاصو لا موسى كاع داني سول دو البريزيدون ني لو امانه لا الناس ذاك نقلان نوجد باش كنا نحامي فرنسا يصدم يجينس لما انا خمن لا سور دو رايس نسلينا لا مي سني وانش تاغيني ثني ديرونجين لا زوادا كيتني ديرونجين سي لي تواريك d'ailleurs c'est pour le même point enfin c'est un avec donc le Zaire que le France avec une dérangé Tentoualgagé atas même au sein même de l'armée française il y a eu même des officiers qui ont témoigné aux le témoignage sigilin et même ils ont mis intervenir باش كني les Maliens ou تلانشينا ونقنارا اكيدين بلاص با يمغارن خاطر دي ترقيين خاطر c'est une couleur de pouce مخلف لاسن كون كوا الدنيا كلها امانه لا دونك سي دي روبريزاي انشتاق الكل ثقاره دي ترقيين وفانا راه انه على غير مسالت ني ترقيين خاطر نحت مورتنا لا ليبي ما اللي مدوكلنا تساعدينا دهكين كان ولكن نساعد دقيقه ونصنف في 8 دوزكنا دولي يوم روبورتاج يخدمتي لي زال تمورتنا الماروك تمازيغ ذي لا ليبيا سميد 3 مليون ثنيا ايوا كنا دار انت مازيغ ذي 8 داوث على حسب بين ديفان لكن انت مازيغ تشغل السيدت دي 8 داوث دي تستوني تمورتنا لا ليبي تنصيف الجزائر ولا شو ديت تمسلينا في مازيغ في الشغل ثورة إلا نزاريو تمثلت ذاك ديجا يناير كومين فات ناسيونال أثنا قبلنت خمنت لا ليبي الجزائر شو ولا شو ديت تمثلنا في مازيغ باسكو إلا نزاريو تمثلت ذاك سكواسمي ديفدو منو غير في مازيغ إثي طفن au début des années 80 il y a eu le mouvement culturel berbère le MCB le MCB تقرا باللي مي ماجوريتيرمون كل ميليتون اللي داخل تمرت القبائل لا نشاويين بيان سور لا مزافيين لا مازيغنا كنت مورت الجزائر معنا ثوب ديك السن القبائلي الكل دونك الا كنحصوا ذاك انت مورت القبائلي سي كواسمي ديجنا دونيت انت تيك تنعرف في تمثال تاكي انت مازيغ اثورا تمورت القبائل وسناكين كورا مي تبدل غيلين تبدل منوغين ستوغال تنغا في مانيس يوغال تو سامبلومون شو دار دانا في مازيغ باسكو زران باللي ثينا كينا ودن في مازيغ تنصيف تاع ناوت يوغال غاشو تدوموندينا راه باسكو نزرا باللي ميم ساعد فينا كادو لو بوفوار كاين نزرا باللي سرا بوازوني دونك on a تدوموندي فوالا تمثلتنا on a fait une ligne فما زعثوره ماشي لا بريوريتي نتموت القبائل الى ظل ارد نغال ارد جامكاني محمد باكيري وكنا دي قميدنا دنساعد دير سنه دقائق كان روبورتاج راد ولي مارشكي في 8 دوزكان في 8 من بعد غميس اكون غاد ولي سنه دقائق ذي تمليلي ثني غير ديلان يوسك شمنه مازيغ ذي 8 داوث ذي ثمورثنا لا ليبي ذي جناير اعدان غيد غوسوك زمضلان طرابلوسا أخص نديني مازيغ ليبيا رسن بقايني بقي ونسنا اللي ديوش كان قود سقوين ومضاد أددرون غيمو السود نتفوقلا نيضنو سقواس الزغط قراولا نسامرون فبراير تمازيغت أغلبية بوغلا باهرة تيوريد إيمان نساء تدر أختنو كرة مقرانتا لكن مياد استوقواس تتزمر اني مازيغنا اللي تفاسكان دار سوين كويان غوملي نساء أفاد أددوسنا إزوران تماقي تمازيغت دارات اللي غبيد منيد نوقفنا طرزي وقرن 43 نسقاس وش كان أفدموني مازيغنا أخوت سقوين ليبيا غونا مقراض أدوت متارت أنا موكار نوزرفني مازيغنا ليبيا خط من ضعوط أنا مقراض حياند يقراون نسقوين ني مازيغنا أتسلك من تيبيراتينيس أكني دولا من روبورتاج على دولي مغا في 8 ذا قحريش وسيني زرا مازال نزار من بعد أغمس نلو نستمزيم محنداز الفلاش زولا محمد زولا وكادي تولينا زولا النصر غير غيكفود فيلم مازال يتفكر مازال شويت المسلي داك الشيط قذ نصر والمسلي راه تسا فينا من الناس دورت من بعد تولا مثال دات مسلت ذا شو خاطر ثالثنا المسليت فلاس لا نحمان مسلايد ثورة بنادم ما يوين بعيد دورت من بعد ذا شو دي قيمه ذا شو ثولا مسلتنا انا من الناس من جبدي منا دورت من بعد
اش هاد الناس دور من بعد تولي باللي اين كيكسبوها من داكوك ميكوكم واش هو تمورت ما كان تمورت تسارع قارون ما كان نولا باللي تمورا نظني مره هضرن لا ريسبونسابل سانتي مره nous connaissons c'est au compte-gouttes. On a eu Khablia qui a parlé un petit peu. Mohamed Saïd Ouvled qui a parlé un petit peu. Seller qui a fait une conférence de presse. Tout le monde a pu juger la conférence de presse. Mais c'est très raison de ça. ما تنقول الجيرة parce que الجيرة يعني ما تنقول الجيرة ساعد طراد ساعد رصاص mais ساعد كرا بوين يقولوا حنيه c'est la communication la politique. Donc ils ont mené la bataille sur le terrain, ils l'ont gagné, c'est vrai. Mais à une dernière marée, on n'a pas engagé. تلاقي في تمثال نظن بدنا نوع دو ربحان لان ودك يقارن لو روبروش لي ميثود دو لارمي الجيريان لا هذا كي فرنسا الا دوم سلا تصاف تمثال تاكيا لا شوت ولا كونوا اما كان قارن بالعسكر زمرنا مسلاينا قد وذا من كانوا وقول دارنا راه خمنا كنيسني هو نغادون نغاد شو لو ديبا en lui-même est-ce qu'on peut poser شكتيو enfin ثمو علينا كان افان شتاكي شكتيو لو ديبا ça se situe pas à ce niveau-là déjà اشوار ولاش اتصل la communication par rapport à Wanchtagé parce que moi فين ثمو علينا فين توالير داكني il y a eu même un grand malaise au sein même du pouvoir parce que ذاكيني راه ماشي ذاكينا ديفين ذاكني اين يضران يقول لنا عينا من الناس سودو مسفهمنا في الناس اين من الناس انك ساعه اين من الناس تمزيغ اين من الناس يولي يصوض المكتب عين ومن الناس معليش ولا ما مشد لا نقال مشد الله الوغ ماشي بوان ساكي اين من الناس زاكي تمساتنا اين من ساكي شغل il y a eu vraiment un grand malaise parce que مسفهمنا في الناس لو بوفوار الجماليس الكماليس مسفهمها فاش تاكي Il y a même oui qui a 40 ذاك نسناكي نوالا France 24 نوالا les médias داكي فرنسا ذاك ني وفان بلي la DRS enfin le DRS les services الجزائر زران بلي يتبريبار يدير له هكي لا كميه كي هكينا الخمنظمه ذاك ني طاطا ماشا دونك لو بلوز امبورطون دا شوز ذاك يزمر الحال تلان الى ان كلون يسمى يدخل لو بوفوار يقفرنا ذي خمنظمه كي يتكين d'une façon ou d'une autre, il a ou ailleurs on va faire une fois comme la communication, sinon ça revient à des accusations. زمان ولا تمثل تجي إلى الكلون كونتر الكلون وهنا كار لو كيتيكي هذا المسألة جو شو كار لنت سالت الحوايج الهضرة قلنا تيمور النظام إلى وين يفرن فيرس pourquoi parce que les sociétés pétrolières اللي تمثل تمتاجين على عرض انت مش عارف عندك اكثر ديجا الجزائر في كاس نتاع حريش مي ضرات تاجينا من الناس هذا عرضا امك اسنرين كحريش ننسن دونك ما الى ولا ما الى الصوض هذا تحكرنا هذا وين لا سيكوريتي دي باز هذا دوت نفلاس دونك سي اون باتاي كي اون تران دو سو موني دونك اين سو هضرن اون دور تمورت يساوي وين لان الفيرس تاكي ديوت تيسنات ما كان باللي يغن لما الجزائر وتشكن واش ما ضمن كان الكذب تاكي الكذب c'est un mensonge par omission. C'est un mensonge par omission. De toute façon, il a des témoins. On nous fait pour le moment les cadavres de fan, nous fait des exactions. On fait des balles donc la méthode ça reste. C'est pas la première prise d'otage Guinée-Mourt. C'est pas la première prise d'otage Guinée-Mourt. Et le comportement des forces de sécurité algériennes, il y a des antécédents. C'est pas des corps de sécurité qui sacrifient les otages. Ça, c'est une vérité qui doit être dite. Mais une fois qu'il n'y a pas d'otages en jeu, ils ne prennent pas de risques sur leurs éléments. Là, je te renvoie à l'embus en 94. Il y a eu Kharzaouna. Il y a eu Kharzaouna. Ils ont menacé le stade. C'est un territoire français, c'est un territoire français. Bon, معليش. Non, خاطر الجزائر جالس كان مازال دقيقة مازال دقيقة خاطر سيكون سهل الوقت. Il y a eu Kharzaouna en face du tribunal militaire de Blida. Une fois que les habitants ont été mis en sécurité, ils ont traité l'objectif à l'obus thermique ou des goulochimans à l'intérieur. Il y a eu par exemple la neutralisation des Ziyana Tizi Ouzou. Ils n'ont pas fait de quartier.
Ils ont identifié l'objectif et n'ont pas fait de quartier. Ça, c'est une vérité. Mais les services de sécurité algériens, je vais vous raconter une chose. Il y a eu une prise d'otage à l'immeuble Lafayette à Alger. Il y a eu un colonel de l'ANP qui a été tué. Pourquoi? Parce qu'il a tout fait pour soustraire les otages. Et il y a eu une terroriste, c'était un otage de FOD, elle lui a mis une balle à bout portant. Ça, c'est pour parler des forces de sécurité algériennes. دقيقة ولاش تيجي نسالوك الفا القرار هذاك لو كوع ناس الارمينا لا سيكوريتي بوري الكل لان دي باتريوت لان وزي حملان ثمور لان وزي تنعم فلاس معنا باش كنا دينا الجزائر توسن ذاك نو تنيغوسيا الجزائر توسن ذاك نو تساكريفيا لي زوطاج الجزائر نشتاقوا كذا الكذب دونك بارسلون باسكو الجزائر سولن داني ميم دي زيكزاكسيون لي تيرورست بوندون لا بيريود دي تيرورست نقن الكازارنات الزاف خامن الناس نساو نوغينا دانترفيني سيتي بيان دي الجيريان تينا دينا التيروريست اسمي لو 94 ني اسمي طفنا لافيون ني ذات المثل الجزائر انا ساعد فيكم انا ساعد فيكم المازوت الغازوال باش كنا اذقلع نضروا حنا ديبلاسي الى فاي محسوب لي ساكريفيي دونك زلك الجزائر توسنا على ذاك نتسنادي التفرات نتاويل شوف غدا نظام 6 دقيقة روح حتى لهم 25 خاطر المسلية فيوث نتدخلين تزيوزو هكا جماعة الشاضي دينات بزمرة ديال اول فلاس. Donc c'est l'Observatoire des droits de l'homme à Tizi Ouzou, c'est au bâtiment 53 à la nouvelle ville, bâtiment 53 à la cité des 2000 logements, c'est à la maison des droits de l'homme. Il y a une compagnie de collecte d'habits et de nécessaires pour les nécessiteux parce que donc c'est une campagne de solidarité, je ne sais pas faire de voilà, donc il va y avoir des numéros de téléphone, il va y avoir l'adresse. C'est une campagne qui est intitulée Le cœur sur la main. C'est pour aider les gens qui يخص اللبسان يخص التدولين وقزرات مسام فلاسيسين هو اللي حوايج ناس من هكا عاد نوغال دورتي دي تسدوني ميا ساكي نوغال بيسكو ساكي في حفصه والفل دورتي دي تسدونا نوغال انكمل مسلا في مسالتا كاع في مسفهم مرا فما تيكون ودي قامني ذنا وتسوثر غير غم بعد ميسون نستمزي هاد ملي مقون روبورتاج عرفت ملي ثني دينا ديك مورتنا لا ليبيا دا تسواليم يمضبر مزون تجمع تاع مورت لا ليبيا روحد وين دوله شهور وكنت مازيغ تتسوغال تسوث نص ثلاث مورتاكا ان كادو على غور ناس كان نزر مازال نزر في الوحده وزقن كوع ميس هاد ملي المفاريد الساحل قيمت وين بربر تلفزيون 2000 ملي